وين إصابتك أنت؟ ظهري طلق ناري ورجلي. طيب وين كنت وقت صابوك؟ كنت سهران في الضيعة. أين الضيعة؟ بكورين. بعد ما خلصنا سهرة أنا واثنين من ولاد حماية جايين على ريحة، تلاقينا بالجيش، بحاجز للجيش، وقفونا ومد البارودي بقلب الشباك وقالوا وقف، قلت له تكرع، وقام ضرب بقلب الشباك من دون ما نسوي أي شيء، ما عملنا شيء، نحن مدنيين. قمت أنا خفت، كريت السيارة شوي، فتحوا علينا النار. استشهد ابن حماية وأنا بقلب البرية وراح الجيش، عدوا علم أسعفونا وجابونا لهون. كنتوا كم واحد؟ نحن ثلاثة، أنا وولاد حماية اثنين. والثاني صابوا شيء؟ ابن حماية صار 3 طلقات بظهره، هذا الحمد لله نجا، بس ابن حماية الثاني استشهد. ما لحقك الجيش وقت انت كريت السيارة؟ لا، ضربونا وراحوا. ما سوينا شيء ابدا ابدا، مجرد انه معديين طريق، بس لقيت الوقت متاخر كان. قد الساعة؟ كان الساعة شيء 10:30 بالليل؟ ايه. امتى هذا الحكي؟ امبارحة. يعني بتاريخ 16/4. 16/4، ايه. العسكري بمجرد ما وقفنا فر مباشرة مد البارود من قلب البلور وقال لي وقف، قلت له تكرم، قام طلع منه اطلاق نار تجاه ابن حماية اللي جنبي. انا خفت، انشالت اجري من على ردة فعلي، قام كرت السيارة شوي، قام صاروا فتحوا علينا النار. طيب هو هذا الجيش حاجز ولا حاجز طيار؟ حاجز ولا طيار، كان واقف حاجز طيار. هذا هون هون بالعادة ما بيكون في حاجز على طريق نحليا، الواقع بين كورين ومدينة ريحة.